مشي على اللصيف، انا وهالعقل الخفيف بيلحقوني كلهم كلهم. لك مين عنا؟ هاي ولي اشتقت لك كثير. مش زي اللي عندي. طب يلا please تعي نطلع. لا لا خلص ما بعد زي خبلك شغله وفل. شو في؟ ضل شو؟ شو؟ رايحة انبش على عليش. عن جد عم تحكي؟ مش طبيعية فوزي، لا مش طبيعية يا عمي. بعد ما يئستي من الموضوع؟ ليه بدي ايقص؟ اللي بيسمعك بقول معنسة ومش ملاقية عليش يعني. لا لا تخيلي يكون قصدي هيك، تخيلي يعني انه فكرتيني مثلي؟ لا لا حياتي قصدي بس مثلي، قصدي انه صار لك 10 سنين عم بتنبشي عريس، انه بعد عندك امل بالموضوع؟ اكيد بده يكون عندي امل حبيبتي. اذا ميشيل سليمان وبعده عم بيحلم يعمل زعيم يرجع يصير رئيس، طبيعي انه انا احلم اعمل عائلة ولاقي عريس. طبيعي. ليكي فلوحه حتى انت عندك امل صدقيني. شو عم تحكي؟ مشي مشي معك هلا. لا انا معجوقه طفله.